سلام بنات، كدايرين؟ لاباس؟ دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير هانيين. اليوم جبت لكم الحامض مسير. هانتوما هادشي اللي بقى عندي انايا وقلت نعاود نصيرو. نتوما شوف كيجي. شوف المهم البنات نخليكم مع المقادير، نتمنى ينال اعجابكم. فيه مقادير ساهلين وزعما ساهل وبسيط زعما كيبقى مده طويله. المهم البنات انا نقدم لكم الحامض الكميه اللي عندكم، كيلو يا نص كيلو يا هي جوج. انا بعد ما غادي يكون عندي هي جوج كنخافوا ما يخسروا ولا شي حاجه، كندغيا كنفلحهم وندير لهم سميتو وكنديرهم في قريعه ديال نديرهم في قريعه. هانتوما مثلا نديرهم مع الماء ديالو، شتي الماء ديال هذا اللي دابا جبدته باش نوري لكم ونصور لكم. هذا الماء اللي سميتو كيطلقوا الحامض، راه كندير لها ماء انا لا والو، هو اللي كيطلق. هذا الماء اللي في القرعه هو اللي كيطلق. كنحتاجو قرعه لي البلاستيك، دابا عندي كميه كبيره ونديرها هنايا، والملحه. المهم خليكم معايا تشوفوا الطريقه، نتمنى تعجبكم. المهم البنات هانتوما كتشوفوا هو دا غنخليه دابا على جنب، غنساليه ونردو في كراسو. هو اللي غنستعمل، وملي غنسالي نلقى هذا واجد. هذا والله العظيم البنات بدون ما نحلف هي تنديرو كنبدا فيه، يعني الا ما بقاش عندي يعني كنبدا فيه، يعني كنقضي به وكيجي زوين. يومين كاع كيولي زوين. وبالنسبه دابا انا باقي عندي هذا هو اللي غنقضي به حتى هو كان يولي هذا تصير. المهم البنات هانتوما الطريقه باش حليت هكا، كتجي حتى الجنب الاخر كديري العكس. هانتوما انا نوريكم، انا قطعت منه يعني بزاف. انت بحال هذه كتقطعي بحال هكا، هانتوما كتقطعوا بحال. المهم البنات المهم البنات انا بديت معاكم. هانتوما درت فيها كتحولي الجنب الاخر كتعمري بالملحه بحال هكا. الولد درناه في ظهرنا باش يسكت وما بغى يسكت. هانتوما كتبقاو على هاد الطريقه بحال هكا. المهم البنات هنا كنكمل. هانتوما بديت، هانتوما شوفوا تقطع لي التليفون. صافي نبقى هكا الطريقه. المهم البنات هانتوما انا ما عمرتش ليا هذه، ولكن ضروري خصها تعمر باش انا غنزيد كيلو. انا قلت ربما غيكون يعني كثير، ولكن هذه راه كتهز يمكن كيلو ونص حتى لجوج يمكن. المهم غنديرو نزيد واحد الكيلو. المهم البنات ملي كديروا كتدكوها بحال هكا، كتدكوها شتي داك الماء. هانتوما ملي كتدكوها كتزيدوا عليها. المهم البنات انا درت ليها بلاستيك هذا راني طيتو، ها هو نتوما كتشوفوا. المهم انا غنزيد باش ندكو. المهم غنزيد شي نص كيلو ولا كيلو، المهم على حساب ناخذ كيلو ونشوف. ها حنا كملنا مع سميتو. المهم هانتوما كتشوفوها هو واجد. هانتوما كيجي واش تيجي زوين. هذه هي طريقتي انا بالسيار. بالنسبه بغيت نعطيكم واحد الفكره. واحد السيده سولاتني قبيله
قالت لي شي وصفه ديال البرد. انا هذه كنديرها لوليداتي ديما. كنشد الثومه، الثومه كنقطعها طرونشيات، كنقيها ونقطعها بحال كطرونشي. كندير زيت العود في شي قريعه ديال الدجاج، وكنشد شريحه شحال ما خديتو، 3 دراهم 5 دراهم، شوفوا على حسب. المهم كتشدوها كتغسلوها كتخليوها تسقطر. ملي كتسقطر انا ما كنفورهاش، كاين اللي كيفورها هي والثومه، انا ما كنفورهمش، كنقطعهم غير طرونشيات صغار بحال تقريبا بحال هكا صافي. وكديريهم في واحد القرعه ديال الدجاج. هانتوما انا دايراها فهادي، هانتوما البنات صافي. كنشربها لوليداتي من الصباح وفي الليل ملي يبغيو ينعسو، حتى ياكلوا ويساليو كنشربها لهم كينعسو. مزيانه للبرد صراحه، افيكاس والله. البنات جربوها ونتمنى تعجبكم. المهم البنات الا عجبكم هاد الاقتراح ديال هاد الوصفات، هاد الوصفه ديال الحامض ولا الوصفه ديال الكحبه، كنتمنى تعجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع الحباب والصحاب. ما تنساوش تابوناو معنا الا كنتو اول مره كتشوفوا هاد القناه، باش تدعموني ونزيد لقدام ان شاء الله. وتنشكر البنات على التعاليق الزوينه اللي كتحفزك وكتزيدك تزيدي تقلبي على شي حاجه اللي البنات يستافدوا منها ولا العيالات يستافدوا منها. وهذا ما كان. يلا نهاركم مبروك والسلام عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.